عينيه، رجال والنسوان ينادوا عليه. راح الى lycée la jeunesse sacrifiée. محمد بوجعفر هو انسان مليح، اسمعوا العلم واش يقولوا عليه. في حيرة وحزينة ابكي يا بلادي ابكي، راح المرحوم خلى شباب المظلوم. ما نخلوش qu'on détruise votre idéal notre nation. طال في يوم 29 جوان، celui qui a tendu la main، اللي يحبكم اللي يفهمكم، l'homme propre sincère déterminé qui s'est dressé contre la fatalité. واي ولاش pourquoi هي الموضوع لك الله، واي وعلاش pourquoi ضحيت بحياتك، واي وعلاش pourquoi هي الموضوع لك الله، واي وعلاش pourquoi على جال بلادك. هو qui a fait renaître l'espoir، اللي علمنا à nous donner la main pour un meilleur lendemain، pour que survienne la paix. غدوة ولا اليوم يا شباب، جي نهار الحق يبان، le jour de vérité، جي نهار الحق يبان، le jour de vérité. راح il est vivant de notre mémoire. واي وعلاش pourquoi يا المغدور لك الله، واي وعلاش pourquoi ضحيت بحياتك، واي وعلاش pourquoi يا المغدور لك الله، واي وعلاش pourquoi على جال بلادك. جانا وفرحنا به والضحكة في فمه والدمعة في عينيه، الراجل اللي فيه الخير هو المليح. محمد بوجعفر هو انسان مليح، الله يرحمه ويسمح له، ان شاء الله الشمعة في الجنة تشعلو، والجزائر تقعد من وطنو، والجزائر تقعد من وطنو.